انا عايزك تشد حيلك معايا في الشغل يا مالك. عايزك تشيل عني الحمل تقيل. حكم الشغلانه بتاعتنا دي يا ابني وجع دماغ. كل يوم والتاني هتلاقي العمال جايين لك، اللي عايز علاوه واللي محتاج اجازه وضع عشان مراته بتولد، واللي مقضيها انتخه. يا بابا مطبعة ايه بس؟ ما حضرتك عارف ان المطبعة ايه مالها المطبعه؟ ملهاش. بس انا بصراحة في حد عرض عليا احترف في اوروبا والمفروض اقابله عشان اتفق معاه. اوروبا مره واحده؟ ده ايه العظمه دي كلها؟ ويطلع مين بقى النصاب ابن النصابين ده؟ وشافك بتلعب فين ان شاء الله؟ يا بابا نصاب ايه؟ ده يوسف نبيل ده كل لعيبة مصر بتحفى وراه، ده الحمد لله انه عبرني اصلا. مش هتشوفه تاني يا مالك، ولا هتتصل بيه من اساسه. انا قلت لك 100 مره قبل كده موضوع الكوره ده تشيله من دماغك خالص. يا ابني احمد ربنا انك اتخرجت ولقيت شغلانه مستنياك. ركز في مستقبلك، كنت ايه وزفت ايه. بالراحة عليه شوية يا أحمد، خلينا نفرق